السلام عليكم. حياك الله، هلا بالغالي، هلا بالحبيب. هلا ابو حسين. البارحة مسوي لهم مجلد، حاطين حمام، يعني يمكن شو اقول لك، حمام من هذا ابو 3 بربع. يعني انا بالنسبة لي ما شايف انا الا الطير الزين اشوفه، طير اللي اشوفه طير زين ابصم له، اما تركيبه ابن فلان على فلانه، اكو بهم من ربعنا يعني مثل جواد مشتري له حمامات لواتات، مثل حمامك ولواته طير ميت غيره، بس جايبين حمام وراقمينها. والله هذا الحمام عليه حجوزات، هاي جوري، هاي تنحط، مو تنحط فوق المجلد، زين، مو باول صفحه، لا، فوق المجلد. سوت قاعدة بالعراق. اليوم احنا بشهر التاسع، يمكن 10 بالشهر 2023، وب 24 وجوري بعد تطير من يا سنة هاي؟ ب 24 يصير السامت. شوفوا جوري بالسامت، شوفوا جوري تصاوير عند علي صياح بالمعتدل وبالسامت وبالخفيف وفرخ الفرخ يلعب. وهذا التو انباع ابو ريشه اللي اشتراه القاضي وانباع ابنه فرخ بالكويت، هاي جدته جوري. والاحمر بيبي تجوري. والاحمر بيبي تجوري، والحمام عرض الطول جوري، وجوري السريع جوري، وجوري الباحة عباس المرياني هم جوري، وكل الحمام وجبل حمرين وسلام جوري. وهاي جوري، هاي تبقى، هاي ان شاء الله تظل تطير ما تموت ولا ماتت. اسوي لها تمثال يم هذا بدر شاكر السياب على شط العرب، صدقوني اسوي لها تمثال هناك. وعاشت جوري. عاش ابو سيف. 2024 ترقبوا جوري.